السلام عليكم ورحمة الله. النهارده هنشرح برنامج أرشيف إلكتروني، هو مجاني ومتعدد اللغات. هنا نقدر ننزله من العنوان دوت على الويب سايت fairsolution.net، وده العنوان بتاعه، وهتلاقوه في الوصف اللينك ده للعنوان. بعد ما تدخل الصفحة هتنزل تحت كده هتلاقي فيه شرح تفصيلي للبرنامج، وفي الآخر في لينك هنا للتحميل، تضغط عليه هينزل على البرنامج على الديسكتوب. تبدأ تفكه وتشغله، هيفتح الواجهة اللي قدامنا ديت. أول حاجة choose language أو اختيار اللغة. في هنا 3 لغات: عربي، إنجليزي، فرنسي. هنختار هنا اللغة العربية ونضغط تشغيل. هيفتح لنا الواجهة لاسم المستخدم وكلمة السر. اليوزر هنا اللي هو الأدمن أحمد، وكلمة السر 1 2 3، ودخول. هيفتح لنا الايقونات اللي موجودة ديت. نضغط اول حاجة على اعدادات. هنا ننسخ العنوان بتاع الملف اللي احنا هنشتغل عليه، اللي هيكون الارشيف الالكتروني هيرمي الملفات فيه. مثلا ادي سمينا الفولدر ده كده. هنيجي على هنا بس كليك يمين ونضغط كوبي، ونيجي عند البرنامج وكنترول في عشان نعمل نلصقه هنا، ونضغط حفظ. كده البرنامج اتسجل. طبعا دوت البرنامج الفولدر ده موجود على الجهاز، ممكن يكون على شير درايف مثلا. هنا ده فايل شير درايف، ممكن يكون على الشير ده على جهاز او على سيرفر او خادم رئيسي. برضو نيجي عليه ونضغط نسخ، ندخل على البرنامج ونضغط لصق. برضو حفظ، هيتم تسجيله، وده بالنسبة لنا هنقدر نشتغل عليه. وده ينفع طبعا لو في مجموعة عمل بتشتغل على البرنامج في نفس الوقت. دلوقتي احنا هنشتغل على البرنامج على الجهاز نفسه، فنضغط كده وهنقفلها. تاني حاجة، في حاجة اسمها انواع الملفات. انواع الملفات ديت ان احنا دي لستة هتطلع لنا. في مثلا ملفات تبع مشروعات، في ملفات تبع الماليات. مسافة ما احنا هنا نوع الملف ده ايه هو الملف اسمه اللي هيطلع لنا في القائمة، وده المسار اللي على هيبقى موجود جوه المجلد بتاع البرنامج بالاسم اللي احنا عاوزينه. ده الكود اللي هيطلع في اسم الملف وهيبان، وهنشرح ده كمان شوية. مسافة ما نخلص 1 أو 2 بمجرد الضغط على حفظ ندخل على الفولدر اللي احنا حددناه او المجلد للبرنامج. هتلاقي على طول تم انشاء فولدرين او مجلدين جوه المجلد البرنامج باسم فاينانس بروجكت زي ما احنا كتبناه جوه البرنامج. لو جينا هنا في الضغط على مستندات، المستندات دي كل مستند احنا هنشتغل عليه وبنديله كود حرف او حرفين، بحيث دي الليسته اللي هتطلع لنا. ولما يجي نختار مستند من المستندات دي برضو الكود ده هيطلع في اسم المستند. وفي المستخدمين لما نضغط عليها، المستخدمين اللي موجودين هنا، اليوزرز اللي موجودين ده اسم الادمن. طبعا نقدر ان احنا نزود او نقلل او نغير في البيانات اللي موجوده. ولو في اي مستخدم دخل باليوزر نيم والباسورد بتاعه وعايز يغير كلمه السر، هيضغط هنا على تغيير كلمه السر، هيبدا يدخل اللي هي الحاليه والكلمات الجديده بحيث يدخل كلمه المرور. وبقيه الزراير ديت او القوائم اللي موجوده، كل حاجه دي الليسته اللي موجوده عندنا. دي مثلا اسم الغرفه، انت ممكن تسميها الاسم اللي انت عاوزه. ممكن تكون غرفة، ممكن تكون إدارة، ممكن تكون قسم. والدواليب ممكن تكون دولاب، خزانة، ستاند، أي حاجة أنت بتشيل الملفات فيها. والرفوف ممكن يكون رف أو ممكن يكون درج أنت بتشيل الملف فيه وتسمي القوائم زي ما أنت عايز. وفي هنا حالة الملف تقدر تضيف أو تشيل منها، دي حالة الملف هل هو جاري أو تم أو متوقف. وممكن طبعا تغير كل القائمة اللي موجودة دي حسب احتياجك. وفي الارشيف هنا البرنامج بعد ما تخلص اللي هي الاعدادات الاوليه ديت، وطبعا دي كلها متغيره مع العمل، تضغط على الارشيف هيفتح البرنامج. طبعا البرنامج هنا فاضي ما فيهوش اي حاجه خالص. هنضغط في اول حاجه نوع الملف.
ادي احنا لما دخلنا مشروعات ودخلنا مالية فقط. نختار مثلا مشروعات، هيدخل رقم الملف ده تلقائي عشان هو اول ملف عطاله رقم 1، ومع التسلسل هيبقى فيه تسلسل تلقائي. وبرده ده ممكن انت تغيره على حسب احتياجك، وتكتب مثلا الموضوع مثلا مشروع والغرفة هو مكان فين الملف، في خزانة في رف، وبعدين تحفظ تضغط على حفظ. مسافة ما بتضغط على حفظ هتلاقي برضو هنا في المشروعات اللي هو بروجيكتس ده، هتلاقي موجوده جوه في مجلد اسمه 2024 اللي هي السنة اللي اخترناها، ورقم الملف 1. وبعد كده هتبدأ هنا طبعا المستندات مفيش اي مستندات، وهنا الاعداد دي كلها موجودة 0 عشان ده اول ملف ننشئه. هنختار مثلا اي مستند موجود ونضغط على الرقم اللي جنبه ده عشان نبدأ نضيف مرفقات ليه. اول ما نضغط عليه هيفتح لنا الشاشة دي كده، ونيجي عند اضافة، نضغط على اضافة، مثلا للايجار تقدر تضيف ملف او 2 او 3 او ملفات مع بعض. مثلا ناخد ال3 ملفات دول بالضغط على كنترول او الضغط على اول واحد وتضغط على شيفت، تاخد ال3 تختار ال3 ملفات مع بعض وتضغط على اوكي. الملفات على طول هتبدأ تحملها هنا وهيديها الكود اللي قدامنا ده. ادي اول ملف، اول حرف على الشمال اللي هو نوع الملف، وادي السنة اللي احنا دخلناه فيه، وده رقم الملف، وده الكود بتاع المستند، وده التسلسل التلقائي بتاع هم مثلا 3. ده اول واحد، لما نضغط على التاني ادي تاني واحد هيدينا التسلسل التاني، وضغطنا على التالي هيدينا تالت واحد، ودي عدد الملفات للمستند اللي احنا اخترناه ده. مسافة ما نقفل النافذة دي هتلاقي هنا عدد المرفقات للمستند، عدد الايجار بقى 3 زي ما احنا اخترناهم، ودول مسجلين. ادي ال3 دول كلهم مسجلين عندنا وموجودين جوه المجلد، وباختيار برضو بقية المستندات. ادي كل مثلا عقد الايجار، نوع عقد ايجار، في مرفقاته 3، فاتورة الكهرباء مرفقاته 2، مستندات الملكية مرفقاتها 5. ولو ضغطنا على اي مستند من دول ومثلا بدأنا نحذف، حذفنا المستند ده، نرجع تاني نقفل، هتلاقي هنا على طول بصفة تلقائية بقى المستندات المرفقات بتاعته 4، ودول المسجلين، وده اخر واحد غير مسجل في البرنامج، هو تم حذفه من البرنامج لكن هو موجود في المجلد بتاعه. ولو ضغطت عليه كده هتفتحه عشان تعرف ده عبارة عن مستند ايه بالظبط، بحيث ان انت لو عاوز تحذفه او تشيله في اي مكان تاني. وزي هنا ضغطنا في تصدير المستند وفي تصدير الملف. تصدير المستند دي ان هو يطلع المستند ده فقط، وتصدير الملف يطلع الملف كله. هنضغط هنا مثلا على تصدير الملف، هيدي رسالة ان هو تم تصديرها لادي المجلد بتاع البرنامج، وطلع فيه عمل فولدر اسمه اكسبورت، ودخل فيه كمان عمل مجلد اسمه باسم الموضوع اللي موجود، مشروع انشاء مدرسة. لو رجعنا هنا للمجلد البرنامج هتلاقي فيه ادي الاكسبورت وادي مشروع انشاء مدرسة، وبدأ ادي عقد الايجار ال3 ملفات اللي موجودين ليه، واللي هما ال2 بتوع فاتورة الكهرباء وال4 بتوع مستندات الملكية. وفي اي وقت عايز تطبع المحتويات بتاعت الملف هتضغط على طباعة، هيطبع لك محتوى الملف. ادي عقد الايجار عدده كذا، وفاتورة الكهرباء عددها كذا، مستندات الملكية واجمالي المستندات، والموضوع مشروع انشاء مدرسة، ورقم الملف والسنة، وانشأ بواسطة مين، وتاريخ الانشاء، ولو كان في حد عدل هتلاقي فيه هنا تاريخ التعديل ومين اللي قام بالتعديل. ونتوقف هنا النهاردة وهنكمل ان شاء الله في فيديوهات قادمة. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، ولو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.